دويه المطبوعه، دويه الرخيصه، هي المشموته، هي اللي مدوزه 200 راجل. دابا انت تهضري على سيادك، على الرجال، ها هي اللي مدوزه 200 راجل، هي الشطاحه الكباريات، هي اللي ضحك عليك خينا في ميريكان. دابا جاية كتمسخري على الرجال، هي الشياطه ديال العيالات. ضحك عليك سيدك في ميريكان وخلاك الشياطه ديال العيالات، جالسة تبردي على قلبك بديك الهضره، دايرة في هذيك الحرية وانا عايشه حياتي وانا دايره. انت راه غير رخيصه، انت غير مطبوعة ديال الكباريات. عرفتي شنو هي مطبوعة؟ مطبوعة هي ديك الدلاحه اللي كتكون عند مول الدلاح، اللي جا كيطبع منها وياكل وما كيديهاش لدارو، حيت هذيك مطبوعة. ولكن الدلاحه اللي كتكون صاينه ومجموعة، هذيك اللي ما قاستها شي واحد، هذيك هي كتمشي للدار. انت هي ديك المطبوعة اللي واكل منك كل شيء، هي اللي دابا جاية كتهضري على الرجال، على سيادك، كتقولي اللي ما عندوش ومحنسر وما عندوش فلوس ما يتزوجش. ياك الطماعه؟ في اخبارك هذاك اللي خدام عامل النظافة، ولا داك اللي خدام sécurité، ولا اللي خدام في مصبانه ولا في محلابه ولا ما عرفت فاش، هذاك راه اشرف وارجل منك ب100,000 درجه. هي اللي كتشطحي في الكباريات وتبيني لحمك باش تدخلي لنا دوك 2 دولارات، باش تجي دابا تبوبي عليا انا ودي تمسخري وتهضري على الرجال، على سيادك، ها حيت انت ما عندكش الرجال في الدار، ما عندكش، ما كابراش في حجر الرجال. لو كانوا عندك الرجال في الدار ما غتهضريش على الرجال هاد الهضرة هذه. ولكن انت مطبوعه، انت رخيصه، وراكي عارفه ان الحجر كابره، هي المبهدله.